الداير يمشي يمش، الداير يقعد يقعد. داير توصل لي ان انا ما مهمة؟ انا ما اتخلقت عشان ابقى مهمة في حياتك ولا مهمة عندك، لان انا مهمة عندي انا وعند الخالقني، وده كفاية جدا. تمام؟ دار تمش من غير كلام امش، ما في شي جابرك علي ولا انا في شي جابرنا عليك. تمام؟ دار تمشي امش ساي. الحب نحن ما اخترناه. الحب لو نحن بنختاره صدقني انت ما بختارك لي حل. تمام؟ بس لما اخترتك لأن دي حاجة ربنا كاتبها، لا أكتر لا أقل. حاجة أنا لما ما قدرت أتخطاك، لما ما قادرة أتخطاك، لما ما قادرة أفوت دربك، لأنه ربنا هو الكاتب كده، ولأني أنا لا أملك قراري، ولأني أنا ما قادرة أقول لنفسي أجيب هنا stop. تمام؟ أما إحساسي إنه أنا ما مهمة، شكرا، وصلني، كتر خيرك وبارك الله فيك. بس حكاية الأهمية دي أنا ما منتظرها منك. أنا ما كنت عشان أكون مهمة عندك ولا ضروري. طز، يعني شنو ما مهمة عندك؟ ويعني شنو ذاته مهمة عندك؟ المهم حياتك عمل شنو؟ ولا انت اضفت لهم شنو غير انك انت خصمت منه ما عملت لهم اي حاجة؟ على العموم الرسالة وصلت، شكرا جزيلا. تمام، السلام عليكم.